لياسما واش بيها هاد الايامات، واش صرا لها؟ هذا ما كان. La logique نتاعي، على بالك واش صرا لها؟ باينة واش صرا لها يا. على بالك واش صرا لها ولا ما على بالكش؟ والله ما على بالي، ماذا بك تحكي لي يا اخو. الله راح شوها لها. باينة واش صرا لها اخو. هذا العام حبوا يخرجوا l'USMA، حبوا يخرجوا l'USMA بلا titre. حطوا ليك اذا ماشي غير ماشي بلا titre، حبوا يسيسبونديونا، حبوا تاناو منا. اسمع لي، اسمع، و la faute à qui؟ La faute تاع من؟ تاعهم يعني dirigeants. Dirigeants من الفوق. معليش، من الفوق من الفوق من الفوق من الفوق، داروها هنا في الجزائر هكذا، mais بصح من بعد la responsabilité تولي تاعك انت. كي تروح للمروك تلعب لهنا، ماشي les dirigeants، ماشي من الفوق، انا انت شيات. انا مش دخلني في خريطة اخو، انا نروح نلعب يا اخو باش ما يسيسبونديونيش. انا هذا اللي جيت نقول لك، واش دخل السياسة في كره القدم يرحم باباك؟ لعب وخسر، لا لعب وخسر. Normalement خليه يدير خريطة تاع حتى تاع باكستان، يدبر راسو. حنا واش دخلنا؟ قول لي صح يا، وعلى حنا واش دخلنا في الخريطة يا اخي؟ تريكو ماشي حاجة واحدة اخرى. لا. اه. Même خريطة خاطي، même خريطة خاطي الجزائر. يعطيك الصحة، خلينا بلا ما نهضروا. خاطي الجزائر. سياسة للسياسيين والرياضة للرياضيين. علاش هكذا؟ علاه المنكر اللي داروه؟ علاه؟ نقول لك حاجة، والله العظيم والله العظيم والله العظيم لو كان جات مولودية هكذا داروا، والله غير يلعبوا. ها باش نقولها لك، انا عطيتك مولودية خاطر ال club يسمى les plus peuplés هنايا. اسمع، حنا قلنا لهم ما تروحوش، قلنا لهم ما تروحوش. اسمع، قلنا لهم ما تروحوش. تحكي مرتا الهضرة اللي خوفنا كاع باش نقولوها انت قلتها. اسمع يا خالي، يا خالي. اسمع يا خو، والله غادي بالعاني اسمع والله العظيم. دوك نحكوا مليح، نحكوا مليح. الجزائر في 2025 يلعبوا coupe du monde في المروك، لا ما يلعبوش. Donc d'après واش داروا، واش خرجوا عليهم قانون على يلعبوا l'USMA غدوه او ما يسسبونديوهمش ولا ما لعبوش، ولا غير يسسبونديو l'équipe nationale و l'équipe les clubs algériens. ما يسسبونديوهمش، ما يسسبونديو l'USMA. لا جاب لي ربي والله يسسبونديوهم. ما يسسبونديوهمش، لو كان ما رحناش يسسبونديوهم كاع. معليش بس حنا قلنا بلي السيادة، كنت تحكوا على السيادة، كنت تحكوا على السيادة، ما نروحوش للمروك، خلينا تسيسبونداو كاع، تسيسبونداو كاع l'Algérie وتسيسبونداو كاع les clubs ويحبس البون. عندك الحق، عندك الحق، عندك الحق، كاينه. كاينه. انت تبعتني تقول لي روح باش نروح تما ومن بعد ما ندخلش نلعب، لا لا هذه ما كاش منها. ايه normalement تلعب، لعب يرحم باباك انت على جال تريكو ذوك الخريطة ما خريطة. والله غير عيب عليهم، والله غير عيب على المسؤولين هذو، والله غير عيب عليهم يحرموا équipe. سبحان الله وبحمده، والله غير دوك نستناو غير العقوبات خو، دوك نستناو العقوبات اللي هم جايين. لا اوميرطا، اوميرطا، باش نهضروا مليح ونفهموا بزاف. الا بغيتو تكملوا فيها رجاله كو كملوا فيها رجاله كاع، ما تسمش لي جماعة واحدة خويا. من الاولى قال ما ذاك ديروا لنا الخلاط بالخريطة وكاع ما يروحوش كاع هادو les جماعة وما نلعبوش. ما تبعتهمش، ايوا ما تبعت. هنا تدي la responsabilité la fédération algérienne، ما تروحش تبعتهم ومن بعد تخلي l'USMA في فم السبع. باي سيسبوندو l'USMA، معليش ضحات l'USMA والفريق الوطني خط احمر.